السلام عليكم. لإضافة باسورد إلى اليوزر الخاص بنا في ويندوز، نذهب إلى ستارت بي سي سيتينجز أو سيتينجز أكاونت ساين إن أوبشنز وأخيرا باسورد، أو نختصر هذه المراحل من خلال البحث عن ساين إن. نختار آد، نكتب كلمة المرور مرتين ونكتب ملاحظة لتذكيرنا بحال نسينا ما هي كلمة المرور. بعدها نختار Next، وبهذا نكون قد أمننا حماية لليوزر الخاص بنا بالباسورد. والآن لتغيير أو حذف كلمة المرور نتبع نفس الخطوات حتى نصل إلى باسورد، وبعد الآد سوف نرى Change. نكتب كلمة المرور القديمة Next، وهنا نكتب كلمة المرور الجديدة أو نترك الخانات فارغة لإلغاء كلمة المرور. وهكذا لم يعد هناك حاجة لكتابة باسورد للدخول إلى اليوزر.